وإن شاء الله إن شاء الله قريبا ندق سلف وتشتغل السيارة وتبيض الوجه إن شاء الله. دعواتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة LS1. أول قبل ما نبدأ اللي مش مشترك في القناة يشاركنا بالاشتراك، وما تنسوا دعمنا في آخر المقطع باللايك والسبسكرايب والشير. اليوم إن شاء الله الحلقة الأخيرة في موضوع الجير. زي ما شفتوا في الحلقة الماضية جمعنا الجير كله، والآن باقي إن احنا نركب الترانسبو كيت على البادي فالف وعلى السيرفو. هذا هو السيرفو. طبعا السيرفو هذا عبارة عن بستونين في بستون واحد. البستم الأول هو بستم الجير الثاني، وهذا بستم الجير الرابع. أول شيء احنا هنعمل الحين إن احنا هننفذ تعليمات، هنمشي حسب ما هو مكتوب في الترانسبو. أول حاجة عندنا حسب المذكور هنا إن احنا لازم نرتب السيرفو حسب الآتي. هذا هو الترتيب حقه، سبرينج بستن هاي كفر. هذا هو. احنا أول حاجة مطلوب مننا نسويها نغير السبرينج اللي داخل هنا، اللي داخل هذا. فقبل ما نبدأ حنفصل العمود هذا الأول، السي كليب هذا وصلناه. طلعنا العمود. الآن هنا في سناب رينج لازم نطلعها ولازم نضغط هذا، فأنا حستخدم المنجلة. أنا الحين ضغطت هذه وطلعت السناب رينج على أساس إني حغير. وقال لك ركب هنا، شوف البلو هذا حنشيله. في هذه الكت نشيل البلو، المفروض أركب معاه البلو هنا. اضغطه واركب السناب رينج وارجع له. طيب ركبت انا السناب رينج وارجع العمود. ركبنا السي كليب. نجرب الأول بمحاصة واحدة. نشيل هذه عشان بس نشوف هل الجير حيلك معانا ولا لا. تركيب مبدئي هذا. أنا حركب واحدة بس. خلاص ركبنا السيرفو. طبعا السيرفو شباب اللي مش عارف هذا مسؤول عن الجير الثاني والرابع. أنا بدوس على الحزام لما يوقف الريفرس درام بتتضاعف قوة التروس وبيعطيك النمرة اللي بعدها. فإذا كان في الأول والحزام وقف بيعطيك الثاني، وإذا كان في الثالث والحزام انضغط عليه بيعطيك الرابع. الحين حنشتغل على الترانسبو، هنعدل على الأكوميليتر. فحسب الترانسبو المفروض أنا أركب سبيسر. أنا حركب سبيسر واحد، أركب سبيسر الأزرق
نركب البستون برتقال. كده الكومبليتر خلصنا. المفروض نبدل هذا الأصفر، نركب بداله سبرينج أصفر من ركبنا اللي بعده. نركب مكانه هذا. بس هذا البستون حسب المانيوال هذا. كده يا شباب نكون خلصنا تركيب كل اغراض البودي فالف. بس بكره بروح اجيب واحد بدل هذا اللي انكسر. طبعا انا اشتريت هذه جديده لان القديمه كانت الكور واحده من الكور محشوره فيها، فده كان موصفين في هالحاله انك تغير السيبريتر بليت. ترانسجو اعطوني مع الكت ريشتين دريل، واحدة عريضة واحدة رفيعة، وعلى أساس أن الغيارات تكون أقوى المفروض إني أوسع الفتحات اللي حاطينها على الورق هنا، وحاطين القياسات هم. معلش سامحونا على الإزعاج بس بسبب الحرارة. أنا مشغل المكيف ومروحة. والحين أنا حوسع الفتحات. فأول واحدة هي هذه، الحين هاي لان هاي راح نخرمها يعني على صغير. انا مش سيارة ريس يعني، بس ابي الغيارات تكون يعني كويسة.
كده خلصنا التخييم. الفلاتر لازم نفتح فيه فتحتين من تحت. على أساس إنه لو ملأ نحطها تحت داخل. طيب الآن أنا كمان شريت حق الأكوميليتر، رحت شريت الألمنيوم أحسن، لأنه هذا عليه 2 سبرينج، في احتمال كبير إنه ينكسر لأنه بلاستيك. راح ناخذ الربع اللي عليه خليه بعدين على البودي بورد. سي ركبه بهذه الطريقة. نحط الفلتر اللي خرجناه، ركبنا الفلتر، ركبنا الفلتر الثاني. كذا ركبناه. الحين ما ننسى نركب الكوميوليتر فالف جاي. طبعا هذا السبرينج جاي مع ترانسبور. هذا السبرينج، هذا البستن. في كورة من الكور لازم نحطها قبل ما نسوي العيش. هاي واحدة من الكور نحطها هنا. نركب البليت حقتنا بالعكس كده. في مسامير اللي أنا الحين سويتها بالجرايندر هذه، الغرض منها أن نوازن الجازجيت. هذه براءة حق الموازنة. كده انت تضمن الجازجيت مظبوط 100%. ممكن نحط الجازجيت الثاني الحين. اللي انكسر من الأمس، شريت بدال واحد جديد أركبه. بما إني مبدل الأول فحبدل الثاني كمان بالمرة. طيب الآن المفروض نحط الكور. طيب الحين إن شاء الله حنحط التشيك بولز. عندنا 7 2 3 4 5 هاي 7. الآن حنركب البودي فالف. بسم الله.
3 براغي طويلة. ركبنا الفلتر. اوكي يا شباب، الحمد لله انتهى مسلسل الغير. ركبنا كلتشات جديدة، ركبنا ترانسجو على الجير، غيرنا القطع الخربانة والمكسرة. اول تجربة لي مع الجير الاوتوماتيك، اتمنى تنجح واتمنى الجير يشتغل ويؤدي اداء طيب. للأسف ما راح نقدر نجرب الجير إلا بعد ما نكمل تركيب السيارة، وبعدها إن شاء الله راح نشتغل شوي على الماكينة، نغير الصوفة اللي ورا ونغير جلدة الشغال. بعدها إن شاء الله راح في هالأثناء أشتغل على السيارة، أركب الضفيرة. إن شاء الله في الحلقات القادمة راح نشتغل عليها ونرتبها، ونركب الضفيرة ونركب الطبلون ونركب القزاز وننزل الماكينة والجير عليها. وإن شاء الله قريبا ندق سلف وتشتغل السيارة وتبيض الوجه إن شاء الله. دعواتكم، وأتمنى الحلقة تكون أعجبتكم، ونشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.